السلام عليكم. هذا التطبيق يقوم بتحويل صوتك إلى صوت فتاة بكل سهولة. نقوم بالدخول إلى متجر جوجل بلاي ونقوم بالكتابة في البحث تحويل صوتك، ونقوم بتحميل هذا التطبيق الأول، ونقوم بالضغط على كلمة تثبيت وننتظر. وبعد أن نقوم بتحميل التطبيق نضغط على فتح ونضغط على كلمة يوافق، ونقوم بالضغط على سماح ونقوم بتسجيل الصوت، ويمكننا تغييره بسهولة. نضغط على تسجيل ويبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. تسجيل ويبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. ويمكنك من هذا الخيار تحويل صوتك إلى فتاة، ويعطيكم العافية.